قال سبحانه وتعالى: ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة. إماما ورحمة. ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة، وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين. هذا هو القرآن، إمام فيه إنذار وفيه بشرى لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين. هذا هو القرآن، هذا هو الكتاب. فأين المهدي من الكتاب؟ أين المهدي من الإنذار والتبشير والبشرى والبيان والبلاغ؟ هذا القرآن إمام، هذا هو القرآن إمام القرآن، وهو الإمام الصامت، وفيه إنذار وفيه بشرى وتبشير. والمهدي ليس فيه شيء، لا يحرك ساكنا، والمهدي ليس مبلغا ولا هاديا ولا نذيرا ولا ملازما للقرآن ولا ممتثلا لأحكام القرآن. فالمهدي ليس منذرا ولا مبشرا ولا هاديا ولا مبينا ولا مبلغا ولا ملازما للقرآن ولا ممتثلا لأحكام القرآن. فكيف يكون إماما؟ كيف يكون إماما؟ كيف نصدق بهذه الإمامة وبهذا الإمام؟ كيف نتبع مثل هذا الإمام؟ كيف نصدق بمثل هذا الإمام؟ إمام لا يحرك ساكنا. القرآن إمام يبشر وينذر ويبلغ ويحذر ويبين ويوضح، بينما المهدي لا يوجد منه شيء، لا يصدر منه شيء. فأي إمامة نتحدث عنها وأي إمامة نعتقد بها التي عند المهدي الغائب؟